السلام عليكم. جينا ندير مع ال test تاع la fuite de courant اللي هضرنا عليها. عندنا la terre، عندنا كلش متوفر كما راك تشوفوا في الميغامات. لهنا راح ندير لكم test. صراونا بزاف تعليقات سلبية، وكاين ناس تهدر بدون علم، كاين اللي يهدر باش يهدر، كاين اللي يجرب حظو، بصح التقنية والعلمية قليلة، قليل يجاوب علينا هكذاك. بصح دوك نوريكم واش راح يكون، واش كي نتستو، وشنو هو التفسير العلمي. بسم الله. هكذا شوف نقوم تاع ال différentiel besoin هذا ال test باش نعرفوها. عندنا ال courant، عندنا la terre، عندنا كلش. هيا بسم الله. شحال درنا؟ درنا 7.8 امبير. شو شكون اللي طفى؟ دوك نشوف. افصل القاطع الرئيسي من la marque هيمل. هيا شكون يقول لنا علاش قطع هو مقطعش واحد اخر malgré هذوك هما راهم قراب، هذا اللي راه بعيد و 30 ملي امبير كاع. وعندنا هذا قاطع فيه 300، هذا 30 30 30 30 30 30، كاع 30. علاش ما قطعوش هذو اللي راهم قراب؟ وكاين la marque مليحة، la marque شوية، la marque moyenne، كاع ما قطعوش، قطع غير القاطع الرئيسي. شكون يجاوبنا عليه؟ هيا ان شاء الله يكون علميا ماشي عشوائيا. سلام.